القرآن لقوم ذكرى، معجزة الإسلام الكبرى، وهو كلام الله الأعلى، أنزله الرحمن وأوحى فيه إعجاز لا ينفد، وحقائق علم لا تجحد، نور في الباطن والظاهر، وشفاء للعقل الحائر، آيات عن سنن الله في الكون وعن شرع الله، فهموه العرب وحملوه، عملوا بما فيه ونقلوه. أجمعين. نحن الآن في تفسير بعض آيات من سورة الرعد. سبق معكم تفسير قول الله تعالى: ويهدي إليه من أناب، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فهذه الآية وما يتصل بها هذه تختص بواجب وفريضة من الفرائض الإسلامية التي يجب أداؤها على كل مسلم ومسلمة. وهذا الواجب هو الإنابة. والإنابة سبق معكم في الدرس الماضي تفسيرها، وهي ما تضمنت محبة الله والخضوع له والإقبال عليه والإعراض عمن وعما سواه. هذه من أعمال القلب، من الأعمال المطلوبة، من الأعمال التي أمر الله بها بأوامر وألفاظ مختلفة. فكما قال أقيموا الصلاة ففهمنا منها وجوب الصلاة، ففي وجوب الإنابة قال تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. فالإنابة أن يكون القلب منقطعا عن كل شيء في هذا الوجود، ولا تعلق له محبة وإقبالا وعشقا ومجالسة ومعية إلا مع الله. لما؟ من أجل أي شيء؟ ما هي الغاية والثمرة؟ فإذا تحققت الإنابة والمجالسة والصحبة والمعية، فمن هناك تنبثق العلوم والمعارف والحكمة والتخلق بأخلاق الله. فالمنيب في أثناء مراحل الإنابة يتخلق بأخلاق الله ويتصف من صفات الله، يصير عنده رحمة من رحمة الله، بيصير عنده حكمة من حكمة الله، بيصير عنده قوة من قوة الله. لما النبي رمى بكف من تراب جيشا
فملأ عيون الآلاف من تلك الرمية. هي ما رمية بجسد بشري، ولكنها رمية بقوة إلهية. لما سيدنا موسى ضرب البحر فانفلق، والحجر فتفجرت منه 12 عينا، هذه ما ضربة إنسان عادي، ولكنها ضربة نبي منيب. امتثل هذا الأمر: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. مع الأسف طالب العلم في الأزهر أو في غيره بيعلموه الصلاة ويمارس الصلاة، يصلي، أما هل علموه الإنابة ومارس الإنابة وخرج من مدرسته العلمية وهو منيب عمليا وأستاذ إنابة تعليما وإرشادا وتثقيفا؟ لا. إذن هذا ما عالم، فضلا عن أنه أمر من الأوامر وواجب من الواجبات ليس له عليه وعنه علم ولا خبر. وهذه من أعمال القلوب، وإن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب لا يتعظ ولا يتذكر ولا يتقي إذا لم يكن له قلب. فكيف إذا لا قلب ولا أعمال القلوب؟ فكيف بده يعلم الإسلام؟ والإنابة من الإسلام ما من التصوف، لنفهم أن التصوف شيء زائد على الإسلام. لا، التصوف هي مرحلة الإحسان، أن تعبد الله كأنك تراه. هذا وأنيبوا أمر. آية أخرى الله قال: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه. منيبين حال، يعني فأقم وجهك يا محمد أنت وأمتك إلى الله، كن توجهك كله كامل إلى الله. هي ما يسمى بالمراقبة في علم التصوف. وأنت وأمتك في حالة إنابة ورجوع إلى الله وبعد للقلب وعمن سواه. هذا فقه. كان الفقه في زمن النبي يشمل فقه القرآن وعلومه علما وعملا، فعند ذلك يقال له عالم وفقيه. بعد ذلك حرف هذا المعنى وانقلب الكل وحول إلى جزء، ولذلك الجزء من السيارة كالرفراف لا يحقق الهدف من السيارة، وبصير من يدعو إلى السفر على الرفراف وحده إلى الحج بصير مهزلة ومضحكة وبيموت من جوعه وبيكون مهان وذليل. أما من يدعو إلى السفر بالسيارة الكاملة فبيكون معزز ومكرم ومعظم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. كما أن الله تعالى جعل الجنة للمنيبين. الله قال: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. فهاي جعلوها تصوف. ليش تصوف؟ قول قرآن. خلينا نرجع لإسلام القرآن، إلى طريقة القرآن، إلى تربية القرآن. القرآن ما تصوف فقط ولا تشريع وفروع فقه فقط ولا أخلاق فقط، بل فوق ذلك في زراعة. في سورة سبأ لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال، فجعل الزراعة الناجحة والمنتجة والمعطاءة
آية من آيات الله، آية. الزراعة الناجحة المعطية هي دين وآية من آيات الله، كما أن آيات القرآن تدل على الله. الزراعة الناجحة المتقنة بسدودها، بريها، بمكافحة حشراتها، بإنتاجها، آية. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. والمسلم الحقيقي هو من يرى الله في كل شيء ويرى الله مع كل شيء، ما رؤية بصرية، رؤية قلبية، رؤية شعورية، رؤية وجدانية. فهذا لا يحجبه مخلوق عن خالق، ولا تحجبه دنيا عن آخرة. هذا المسلم. والمسلم هو العالم، هو القوي، هو المزارع، هو الغني، باعتبار الزكاة الله جعلها من أركان الإسلام، والزكاة مال، فجعل المال أحد أركان الإسلام. الآن إذا بدنا نعمل جامع، شو أركان وجود الجامع؟ الإسمنت والحديد والعمال والمهندسين، وأساس الأسس المال. الجهاد بده حرب، بده سلاح، وبده جنود، وبده ضباط، ومن أركانه أيضا اللي بيغذي كل الأعمال إيش؟ المال. فصار العالم المال يعده مذمة، ومع أنه الإسلام جعله ركن من أركان الإسلام. فالمال، تحصيل المال، كسب المال، تنمية المال، إنفاق المال حسب المخطط الإسلامي، هذا كله بده يحقق المعاني العالم والعالمة، أو بتعبير أوضح بيحقق المعاني المسلم والمسلمة. لأنه لا يقبل الإسلام في سجلاته جاهلا، ولا يقبل في سجلاته متقاعسا ومهملا وجاهلا وغير ممارس. وأزلفت الجنة قربت للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب آب إلى الله، كان ثار عن الله ثم رجع إليه بالتوبة والإنابة والعلم وامتثال الأمر وصحبة المقربين إلى الله حتى يقربوه بالعلم والعمل. ما توعدون لكل أواب حفيظ لأمر الله، من خشي الرحمن بالغيب. لا يرى الله لكن يخشاه وهو غائب عن النظر إليه، يخشاه بالغيب والآخرة مغيبة عنه. خشي الرحمن بالغيب لما بتغيب عن قلبه التعلقات الدنيوية وهو مع الله بصير صاحب خشية. وجاء بقلب منيب. الإنابة، شو معنى الإنابة؟ يعني المحبة لله والانقياد لأمر الله والإقبال على الله والإعراض عما سواه. فآية أخرى في الحض على الإنابة، الله قال أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها. هذا دراسة علم الفلك وقانون الكون ونظام العوالم في الفضاء. أفلم ينظروا يعني لينظروا، ما النظر للجرم الحيوان ينظر، هذا النظر المراد ينظروا يعني ليدرسوا ليتعلموا ويعلموا. كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
والأرض مددناها، كمان يدرسوا الأرض. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي، باطن الأرض علم الجيولوجيا، وألقينا فيها وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. كمان يدرسوا الزراعة وأنواعها البهيجة الجميلة. قال ليش؟ قال تبصرة، لحتى يزدادوا بصيرة بواضح القوانين، بواضح النظام في الأرض وفي السماء وفي الزراعة، تبصرة وذكرى، حتى يذكر الصالح المصمم المخطط واضع الخريطة، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. هل يمتثل أمر الله امتثال العبودية ومنيب بقلبه إلى الله محبة وانقيادا وخضوعا وإقبالا وانشغالا لقلبه عما سوى ربه. جسمه يشتغل، بل المؤمن والمسلم إذا مشي على المخطط الإلهي بيصير وهو في كل حالة من حالاته لا يحجبه خلق عن خالق، ولا يشغله كون عن مكون، فهو مع الله. كمن صفات رسول الله له قلب إذا نامت العينان لم ينم. الجسم نائم لكن الروح في يقظة دائمة. فهذا إلى آية أخرى الله قال فاستغفر ربه سيدنا داود وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. عن إبراهيم إن إبراهيم لحليم أواه منيب. فهذا الله ذكره في القرآن ليعلم كل مسلم ومسلمة إسلام الإنابة، وليكون كل واحد يحمل القلب المنيب، القلب المحب الخاضع لله المقبل عليه المعرض في داخله لا في خارجه. سيدنا عمر كان في قلبه معرض عما سوى الله، أما في ظاهره كان رجل الدولة ورجل السياسة الداخلية والخارجية ورجل الجيش ورجل المخابرات. كان يحط على كل أمير وقائد جاسوس، وتجي الأخبار تباعا وبلا راتب وبلا قصور. وكان يخطب بجبة فيها 14 بقعة من جلد. فأي شيء يعظم الإنسان، جبة من حرير مذهبة أم جبة من الأعمال العظيمة والأخلاق الجميلة والقلب المنيب والإعراض القلب عما سوى الله. هل يلبسوا الحرير والذهب خلدوا وصنعوا التاريخ المجيد؟ هدول ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. هذا ما يتعلق بالدرس الماضي. قال ويهدي إليه من أناب. هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى؟ في هداية إلى الصلاة فتصلي، وإلى الزكاة فتزكي، وإلى بر الوالدين فتبر، وإلى الله لتعرفه، لتكون معه، لتشهده، لئلا تحجب عنه. حتى المؤمن العادي في زمن النبي الذي هو حارثة لما سئل كيف أصبحت قال مؤمنا حقا كأني أصبحت أنظر إلى ربي في عرشه. كأني يعني فمرآة القلب لما انقطع تعلق القلب عما سوى الله فهي كانت الحجب، فلما رفعت المرآة صافية وهي موجهة إلى الله فانعكس فيها الظلال
الأنوار الإلهية. فمن يرى نفسه مع الله بجلاله وعظمته ونوره، كيف تكون خشيته لله، وكيف تكون محبته لجمال الله، وكيف تعشقه لنور الله. هذا حارسة ما من العشرة المبشرين بالجنة ولا من الخلفاء الراشدين، هذا من المسلمين العاديين. هذا كبراء أهل التصوف ما وصلوا إلى مثل إيمانهم. ليش؟ لأنه فصلنا علوم القرآن بعضها عن بعض، سمينا بعضها فقها وبعضها تصوفا وبعضها مدري إيش. هذا خطأ. لازم المسلمون بمدارسهم وهيئاتهم العلمية يرجعوا إلى ثقافة القرآن ككل. مع ثقافة القرآن بيطلع رئيس أركان حرب، بيطلع متدرب عسكريا، تطلع العائلة متماسكة بصلة الرحم، بيطلع الأبناء مع الآباء، الأبناء البررة هم أجمل شيء في هذه الحياة. بيطلعوا الآباء والأمهات مدرسة. الأم مدرسة، فإن أعددت شعبا طيبا الأعراق. والله نوه في القرآن عن المرأة في سورة مريم، وصفها كيف تعد الأم. قال اتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. كيف يكون أستاذها ومربيها، من كان مربيها؟ تارك صلاة أو فاسق أو ملحد، وكفلها زكريا، كفل زكريا بها ليعلمها الكتابة والحكمة ويزكي نفسها حتى تخرجت وعمرها لا يتجاوز 14، وهي تسمع وتشهد، تشهد رؤية الملائكة وتسمع خطابهم: يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. فثقافة القرآن وثقافة السماء، هذه الطفلة جعلت ثقافة السماء، جعلت منها المرأة الخالدة، المرأة العالمية، ما في عصرها ولا قرن أو قرنين بعد عصرها مخلدة ما خلد الكون. وهكذا المرأة المسلمة تعلمت ثقافة الإسلام حتى سابقت مريم. فكان في المسلمات من بلغنا مرحلة مريم وتجاوزنا مرحلتها. فبعدين بيقولوا أن المرأة لازم نساويها بإيش؟ بالرجل. بينما القرآن، نص القرآن قال: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات ما فضل ولا ميز إلا في الخصائص. قال للمرأة: أنت عليك الحمل والولادة والرضاع هي بترضع حليب، بتغذي بالحليب وهو بيغذي بالخبز وباللحم. ففي اختصاص، وزماننا زمان ايش؟ الاختصاص. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فاعلم أنه لا إله إلا الله،
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا هذه التهليلة المباركة وأوصل ثوابها إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح شيخنا وأستاذنا وقرة أعيننا، وإلى روح والدتنا وولدنا زاهر، وإلى أرواح إخواننا وأحبابنا وأهلينا ووالدينا والمسلمين أجمعين، واغفر اللهم لنا ولهم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.